اذكر مرادف لكلمة فشل. ناجحين قالت. أنا قلت خسرة. لذلك صفر لأنه غلط. هي. فشل المرادف إلى خسرة. خسرة همين احتمال ضعيف. شلون احتمال ضعيف؟ احتمال ضعيف طبعا. اكو افضل من الفشله. فشله يعني ممكن واحد يقول شو يقول، يعني مثلا خلينا نشوف النقاط. كبا رسبه، يعني هذا الفشله. هزيمة، انهزم، ارتد، ارتداد. وانا عاد النقاط مالتهم. خلينا نشوف. خسر خلص. خسرة خسرتم، خسرتي، خسرة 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 قلتي.